مرحبا شباب، شلونكم؟ اليوم جايكم فيديو جديد. هذا الفيديو راح يكون فيديو مهم لانه راح نتكلم عن السقوف اللي من ضمنها السقوف الثانوية او الاضاءة، وكيف نتعامل وياها، وبنفس الوقت شنو الامور المهمة اللي لازم ننتبه لها. انا اليوم وحدي فري، ام ليليان مو موجودة ولكن طبعا مكانها خالي لانه ايضا هي تسأل اسئلة فعلا هي مهمة، او تذكرني في بعض الامور حتى لا انساها وانقل لكم المعلومة بصورة صحيحة. على العموم اخذكم وياي للكمبيوتر وخل اشوفكم التصميم اللي سويته للسقف للبيت اللي صممته مثل ما شفتوا بالحلقات السابقة، وراح اشوفكم ليش اختاريت هذا النوع من الاضاءة وكيف صممته. خليكم وياي وخلينا ننتقل مباشرة. هلا شباب، رجعت لكم مرة ثانية حتى اخذكم جولة حول التصميم بالنسبة او اللي يخص الاضاءة. الإضاءة طبعا أنا استخدمت كشيء أساسي هو الزجاج، وبالزجاج وضعنا الإضاءة. هذه التقنية طبعا حديثة، حديثة الولادة، يعني ما صار لها فترة طويلة، والديزاينر بدأوا يطورون بها بالوقت الحالي. الشغلة المهمة أيضا اللي أريد أقولها، أنا صممت هذا الديزاين بهذا الشكل اللي هو حرف يو يعكس الجلوس، مكان الجلوس اللي مكان الكنب والطاولة. طبعا هذا ينطي هذا نوع من الديزاين اللي هو مثل ما نقول الشادو أو الميرور، يعني اللي يعكس شكل الديزاين حتى يربط بصورة للناظر، انه يعني من الشخص يشوفه امامه راح تكون عنده كلوحة كاملة انه اكو ربط بين الاضاءة ومكان الجلوس، حتى لا يكون شيء منفصل، يعني مو اعتباطا نجي انه مثلا، او خلينا نقول مجرد انه نجي ونخلي اضاءة ما لها علاقة بالجلوس وما لها علاقة باي شيء. هذا غير صحيح بالنسبة للتصميم، وبالنسبة للتصميم الحديث أيضا يأكدون عليها كثير هذه النقطة، أنه لازم تكون أول شيء تقنية بالموضوع، وبنفس الوقت لازم يكون أكو ربط بين الأمور اللي أنت تصممها. فطبعا هنا ما راح يكون عندكم واضح، ولكن بالصور الإيضاحية راح يبين عندكم التصميم بصورة صحيحة، وراح تشوفون الإفكت مالته، يعني التأثير مالته. اوكي، نجي هسه على المطبخ. مثل ما تعرفون وتشوفون الصور السابقة اللي تحاكي الحقيقة وتحاكي الواقع. طبعا أنا وضعت هنا بالأسفل هذه الجزيرة مثل ما قلنا الآيلاند، اللي هي إضاءة خلينا حتى توفر فد إضاءة بهذه المساحة، وأيضا تعطي فد تأثير جميل. وأيضا وضعت هنا إضاءة لهذا القاطع أو هذه الإضافة. هنا مثل ما تشوفون بالأسفل وضعت إضاءة خفيفة، طبعا ممكن أن يعني نعليها ونقلل من عندها بأي وقت احنا نريد، نزيدها أو نقلل من عندها بأي وقت. ولكن أيضا نقصني فد شيء إنه تكون إضاءة هنا في مكان العمل أو في مكان الطبخ وما شابه ذلك. ولكن بالحلقة السابقة ما قدرت أضيفها، وحتى يعني أخلي الإضاءة كلها في حلقة واحدة. طبعا هنا بهذا الشفاط أو في أي شفاط موجود لازم بالوقت الحالي لازم موجود إضاءة، يعني هذا الشيء من تيم من عنده، يعني كل الديزاينات الحديثة تكون بها إضاءة. فهنا عندنا أيضا أربعة من المصابيح اللي ممكن أن توفر إضاءة كافية لهذه المنطقة، بحيث انه الشخص يعني ما يحتاج بعد، فتكون حتى يعني السفير او حتى الشعور يكون جدا هادئ واسترخائي وجدا حلو، وراح تشوفوها بعد شويه بالصور التوضيحيه. فهذه المنطقه راح تكون كافيه لها الاضاءه. أنا بالنسبه لي اشوفها هيجي، فبعد ما اعرف انتم رايكم، واذا عندكم راي ثاني ارجو ان تذكروا لي اياه وتكتبوا لي اياه بالتعليقات. طاوله الطعام والاضاءه اللي تخصها.
مثل ما تشوفون احنا استخدمنا هذا الشكل اللي شرحنا عليه بالمرة السابقة، وذكرناه أنا ومليليان انه شو يعني هذا التصميم، وانه اكو علاقة بين يعني انه اكو ربط بين الشخص الجالس امامك وبينك، يعني اكو تواصل. فهذا الشكل اللي هو ايضا موجود بالكرسي نفسه هو اللي صممت من عند الإضاءة. الإضاءة راح تكون بنفس شكل طاولة الطعام مثل ما تشوفون، يعني هذا الشكل الموجود هنا هو نفسه موجود هنا. ومثل ما قلت يعني لازم تكون اكو علاقة بين الديزاين اللي نسويه وبين الإضاءة، شيء يكمل شيء، يعني حتى لا يكون اكو نقص بالموضوع. وراح تشوفون بعد شوية ايضا بالصور التوضيحية شلون راح تكون الإضاءة وشلون راح تكون لها تأثير جميل ورائع. وخاصة قلت لكم هذا الديزاين الحديث اللي مهتمين به الديزاينر بالوقت الحالي انه هو مزج الزجاج بالإضاءة. طبعا هذه الفكرة أصلها الأساسيات مالتها هي إيطالية، وفرنسا بفترة من الفترات حاولت أنه تطور من عندها، ولكن توقفت الفترة طويلة، والآن رجعت من جديد. الدول الاسكندنافية بدأت تستخدمها بشكل فعلي، ولكن الديزاين بعد يحتاج لتطوير، يعني هو في قيد التطوير. فأنا حبيت أذكر لكم إياه على مود أخليكم بالصورة حتى أيضا تستفادون من المعلومات واللي جاي يدور حول العالم من هذه الأمور. فعلى العموم هذا التصميم سويته بالنسبة للإضاءة وبالنسبة للسقف، وراح تشوفون الصورة التوضيحية، راح أترككم مع الصورة التوضيحية، وأتمنى أن تستمتعون وتعطوني رأيكم أيضا بالموضوع. وإن شاء الله حتى الأسبوع الجاي نبدي به، أو الأسبوع القادم حتى نبدأ بالطابق الأول. أترككم شباب. حبيت أضيف شيء قبل أن أنهي الحلقة. بالنسبة للسقوف الثانوية راح تكون بهذا الشكل، يعني تكون على نوعيتين. النوعية الأولى تكون من الخشب، الارتفاع لازم يكون 15 سنتيم حتى يقدر يعزل يأسس، وأيضا يخلي له عوازل، وأيضا يبني عليه السقوف الجبسية والسقوف الخشب وجميع أنواع السقوف. وهذا النوع الثاني اللي يكون عن طريق الألمنيوم بروفيل اللي هي سواقي الألمنيوم. وهذا تشوفون المسافة، شوفوا 15 سنتيم تكون بينها وبين السقف، وأيضا تثبت بهذا النظام أو هذا السيستم حتى يكون سهل يعني تثبيتها، وأيضا وضع العوازل. طبعا هذه واحد من العوازل يكون اللي هو ما نعتبره احنا او ما نقول عليه الفلين، مادة الفلين احنا عندنا بالوطن العربي نسميه، هم نوع من انواع الفلين بس يكون قوي. شوفوا بهذه الطريقة يوضع، بهذه الطريقة يوضع ويثبت على السقوف. السيستم الثاني الألياف الزجاجية، شوفوا يوضع بهذه الطريقة. إذا تشوفون الألياف الزجاجية هنا، أول شيء القاعدة رقم 1، بعدين رقم 2 اللي هي شوفوا هذا السيستم رقم 2، رقم 3 اللي تجي هي الألياف الزجاجية، وبعدين رقم 4 اللي هي تجي القطع الجبسية، وبعدين يبدي الشخص يشتغل. هذا النوع من أنواع العزل يعني مثل الرغوة، وبعدين يتحجر فيكون جدا قوي. فتشوفوا هنا شلون هم قاعد يبنون السقوف. طبعا بالفترة الأخيرة كلها صارت هالشكل بهالطريقة هذه. وعندنا هذا اللي يسموه XPS أيضا، هذا نوع من العوازل اللي يستعملوه بالبناء، خاصة بين حائط وحائط، ولكن تقدر أيضا تستخدم أيضا للسقوف. طبعا هذه العوازل من أهميتها أنه تكون يعني تأخر عملية الاحتراق، يعني لا سمح الله صار حريق في البيت، فهذه لازم تكون بطيئة الحرق. لكن أنا حبيت أن أوضح لكم شيء صغير وقصير مفيد، يعني أعطيكم كفكرة عنه. ولكن إذا أردت الموضوع أن أدخل وأتشعب به وأيضا تسمياته وإلى آخره فأنا مستعد، ولكن بس كتبوا لي يعني إذا أحد حب أو طلب.
فبس كتبوا لي وأنا حقيقة أشرح لكم الموضوع من أوله إلى آخره. هذا اللي حبيت أضيفه، وإن شاء الله يعني تكون المعلومة مفيدة، وأشوفكم الأسبوع الجاي.